بعيد راس السنة، عيد المسيح، وانت شيعي وما تعطل يوم الغدير. هاي راد واحد يقول لك بدل عقلك، لا تسكتون عن الظلم حبيبي، هذا ظلم للشيعة، وكل ما نسكت بعد يدمغونا اكثر، هيك باللغة العامية. ليش نتحمل دائما ضرب؟ انت ابدي رايك يابا، احنا من مثل ما انا ما اقول لك لا تعطل راس السنة، عطل راس السنة، المسيح اخواننا بالعراقيه وبالسلام ان شاء الله، لكن ايضا عطل بشنو؟ بيوم الغدير، عيدك، عيد الفطر تعطل لانه مو تابع للشيعه فقط، بس عيد الغدير ما تعطل لانه تابع للشيعه فقط، هذا ظلم. شوين يقولون حرية وديمقراطيه وتساوي بين الاديان؟ لا، دير بالكم تتصورون انه في يوم من الايام امريكا تدافع عن الشيعة، بل هي اتت لاذيه الشيعة وظلم الشيعة، ولا ليش العراق وافغانستان وايران وكذا كذا اللي بيها الشيعة، ما تروح على مصر، ما تروح على تونس، ما تروح على المغرب، ما تروح على الصين والهند والكذا، طب هم بيها مسلمين؟ لا، تجي هنا اللي هو تمركز الشيعة، وبالخصوص العراق لانه عاصمة الامام المهدي عجل الله فرجه.